آپ کے روبرو 35 نمبر کے مصاحب پرچی دو. اس کے بعد بیٹا پرچی دوسری اٹھا کے دوڑا. پرچی دوسری اٹھاؤ. پرچی میں تکرار ہے. نعرہ تکبیر. مولانا جمیل احمد صاحب مدرسہ شمس العلوم دار العلوم. پینتیس ضلعوں کے بچے اس مسابقے میں شریک ہیں. یو پی کے 35 ضلعوں کے بچے اس مسابقے میں شریک ہیں جو سرزمین بڑھانا پر آپ کے مہمان بن کر کے آ رہے ہیں. ان کی ضیافت اور ان کی مہمان نوازی یہ ان کو سنا جائے. یہ مسابقے کی برکت ہے. یہ ایک ذریعہ اور ایک بہانہ ہے قرآن کریم کا پروگرام کہ ایسے ایسے لوگوں کے قدم مبارک یہاں رنجا ہو رہے ہیں. ایسی ایسی شخصیات یہاں تشریف فرما ہے. آپ بہت ہی ناقدر ہوں گے اگر آپ پروگرام میں سے درمیان میں سے بدنظمی کا ماحول بنائیں گے. آپ کے سامنے 35 نمبر کے مصاحب ہیں. 39 نمبر کے مصاحب. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون
يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا في قرية. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. أو تأتيهم الساعة بغتة. حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم. حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ألم تر أن الله يولد الليل. तीसरी गलती आ गई इस वाले में। سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر
یشاء مد کا کون سا قاعدہ ہوگا؟ مد متصل. عربیا لتنذر تنوین کا کون سا قاعدہ ہوگا؟ ادغام بلا غنہ. را کا مخرج زبان کا کنارہ اور کچھ زبان کی پشت جب کامل ہے ثناء علیہ اور رباعی کے مسوڑوں سے. قاف کا مخرج زبان کی جل اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. جائیے پرچی لگائیے.